قل للذي كم بات يلتحف الأسى واليأس في جنبيه أوغل واستبات قلق الفؤاد من الحياة وضيقها يمضي مع الأيام يفتقد السنات والله لن تبقى وحيدا إن من سواك باق حين لا يبقى أحد يوما سيجبرك اللطيف بلطفه إن الشدائد لا تدوم إلى الأبد ولي أمل بربي لا يخيب وشمس الفأل عندي لا تغيب فما لي غيره إن مس ضر وحسبي أنه البر المجيب تدعى من جيوش الهم جند وضاق الصدر وارتفع النحيب